السلام عليكم، بخير، لاباس، دايرين الوداع. اليوم النهار الثاني اللي جالس ما كندير والو ومخلص، اهم حاجة مخلص. ال plan البارح جا واحد ثلاثة الناس جداد من ايرلندا، donc يعطيوهم يصوبوا شوية باش يديروا، وقالوا شكون اللي ما بغاش، قالوا شكون ما بغاش يخدم، قالوا شكون اللي بغا يخلي بلاصة. فهمتوا؟ انا راه فرحان جالس بحال هكا، عندي التليفون، عندي chargeur، wifi. قضية مملة شوية ولكن نفسها ملي كتصوت ملل بحال بحال، تما عندك responsabilité، هنا ما عندك والو. شوف، so انا جالس كاين بيت دار. البارح كانت ال Kings League، غنتفرج في داكشي، نشوف الياس المالكي شنو دار. من بعد كنا نتفليكس، انا ما عرفتش ندير شي حاجه، معايا الماكله، la belle vie. ما عندي ما نقول، الله يعاونكم، سلامة، تحية نضالية. جات عندي واحد خيتي خدامة هنا، ديك خيتي. المهم قالت لي ما بلانش، البارح انت نص نهار وانا جالس وانت جالس ما كدير والو، وانت اليوم غتبقى جالس. زعما ماشي عنات بانني ما كندير والو حسداتني، لا، قالتها بغاتني ندير شي حاجه، زعما راه ما بلانش تبقى جالس نهار ما تمشي تخدم. قلت لها لا ماشي مشكل، خلي الاخرين، زعما نتبدل انا وشي واحد اللي خدم البارح، هو اللي على راسو العين. الناس كبر مني، انا اصغر واحد، 29 عام وانا اصغر واحد هنا، كلشي كبير. لا احترام، لا انا مربي مزيان، الحمد لله على التربيه. الله الملل، ولكن كما قلت الملل هنا احسن من الملل هنا. تفرجت في الياس المالكي، عرفتي ديك اللقطة فاش كدوي بالزربه ولا كتوصل لك come to conclusion بالزربه ومن بعد كتندم؟ تادا fashion show. قبيلة قال لك جالس اللي كنشعلنا في واحد اللعيبه، مشينا لواحد البومبا، بومبا حلال، la pompe ديك ديال الماء اللي كدير، ناري مشات لي اللغه، pompe، ما عليناش. المهم هذاك اللي كدير الماء كنا خصنا نحولوه من واحد البلاصة لبلاصه اخرى، وداك الشيء الغيس وما نعاودش لك اش باش نقول لك اش باش اش باش، وكتشد داك ال tuyau هزو من هنا وال tuyau so خلعني. Normalement كما قلت لكم عندها حق نفيلمي، هي الصراحة ما عندهاش حق تفيلمي برا هذاك الشيء ال production وداك الشيء، ولكن هنا داخل je pense بليس. المهم هذيك اللعيبة داك، وخصوصا ملي كدوي مع الكاميرا كتجيك شكل، donc يجي شي واحد يبقى كيدوي مع الكاميرا وبالعربيه en plus، اري ناري حاجه. الساعة داخل خونا خدام معايا تشيل، ما manager ما والو، so ودار لي هاد التصويره باش نبان لكم كي دايرو. انا ضاحك زعما فرحان مبتسم رغم الاعاقه. المهم انا كنتسنى باقا واحد ساعه، ساعة ونص باش نمشيو، ولكن chill كما قلت لكم جالس. جا ال supervisor قبيلة قال لي صافي ما تخافش، غدا راه نبدل شي واحد، نقول شي واحد اخر يجلس وانت جي هنا. صافي ملي كتولف تاخد تاكلها باردة مابقاش فيك اللي يخدم، ولكن ها هو اللي بغاة. كنت كنقول خدمتي ساهله مملة ولكن ماشي صعيبه، بس مرة مره. المهم حتى مرة في 4 السيمانات، مرة في الشهر صافي. 3, 4 times the size of this one. Yeah, this is only a little fucking dinky doy. وعلى احساس ملي كتدخل la salle كتلقى راسك بوحدك، غتريني حتى واحد ما غيصدع عليك راسك، ال machine اللي بغيتها كاينه. المهم جليت في اليمين ما درتش فيديوهات حيت كلشي زعما كيتعاود نفس الحاجة كندير كل نهار. الجديد هو مشيت من واحد ال site ل site اخر، site ديالني، وبدلت الكاميولا داك التخربيق اللي كنسوق، دزت من واحد 60 طن لواحد في 100 طن. Donc دابا باقي كيعلموني بشوية بشوية، واخا قلت لهم راه عندي l'expérience بطبيعة الحال، ولكن باقي كيعلموني، so داكشي غيكون مزيان. ملي نسوقو بوحدي راه ندير لكم فيديوهات نوريكم داكشي كي داير، حيت راه غير. الجامبا. دري، شنو سميت الرويضه؟ عواج الرويضه. إيه. غا هي فاش جوج مني. المهم داكشي غيكون زوين، نتمناو ان شاء الله، ان شاء الله كلشي بخير. حاجة اخرى اللي مزيانه في les mines هي انه شي مرات كتجي ما محتاجيناكش ولا شي عندهم شوية ولا كيديروا شي حاجة اخرى وسادينها لها، ما داكشي دقه دقه. اصلا في الحياة انا انسان ثقيل، و هنا داكشي جاني على الكانه هي اللي درت بحال هكا. الوالدة راه ماشي. المهم so بلاتي ما وريتكمش شنو كنسوق. المهم قبل ما نوريكم تما كنت كنسوق هادي، داكشي ال YouTubers، كنت كنسوق هادي، دابا وليت كنسوق هادي. هادي هي البلاصة فين كناكلو، كنجلسو عند التلفازه تما، الثلاجة وداكشي، وتما برا راه كاينين اللعيبات. هي جالسة كتسنى فيا. كنتمشى هاد الصباح باش نمشي نفطر، من بعد غنبدا النهار. هادي ديك 5 ديال الصباح وانا ندوز من قدام ال piscine، ويجيني الفكرة انه دابا في المغرب، اوروبا، المهم في الشمال، من البلايص اللي كنت ساكن فيهم كاين الصهد. قطعوا لي فيديوهات ديال في مراكش يقول لك الحرارة واصله 40 50، وهنا الحرارة واحد الصباح 3 في الحراره. هي هاد ال piscine، donc الناس في بلايص اخرين ما كرهوش يتلاحوا في هاد ال piscine حدهم مده الصهد، وانا كندوز من حداها ما كنردش لها البال كاع. donc كتشوف هاد الحكمة في الحياة ديال ديما ملي كتبغي شي حاجة كتفكر انه ناس اخرين في حاجة اخرى. ما عرفتش، بغيت نقول شي حاجة مفيدة وهذاك، ولكن ما جاتني حتى حاجه. نهاركم مبروك.